السلام عليكم اخواني اخواتي، nouvelle vidéo. Donc خاوتي، رانا نشوفو بلي قريب العيد، هادو ال10 الاخرين تاع رمضان. يعني راني نشوف اشياء vraiment ماهيش عجبتني، خاصة كان نشوف يعني بعض الحوانت هادوما راهم يديروا، راهم يبيعوا الاسلحة زعما للدراري الصغار هكا، وسيوفا وما باش كلاشينكوف وبيا وما على باليش، زعما باش يفرحوا بالعيد. ماشي هكا الناس يفرحوا بالعيد خاوتي. حنا نشوف بكري بكري، الله يرحمها جدة على كل الاحوال، نشوفها كانت تجمعنا هكا كامل تاع العائلة، كامل الدراري تاع العائلة، وتفرق لنا الحلوى وما باليش انا، يعني ما كاش كاع من هادي. مش عارف انا علاش شو حابين يديروا الدراري هادوما، يبيعوا لهم السيوفه ويبيعوا لهم زعما comme quoi باش يفرحوا بهم. تفرح بالسيف، تفرح بالكلاش، ما كاش منها، c'est pas possible. انا نشفى بكري تاني كان بابا كان يشري لي كي يلحق العيد هكا، يشري لي هذوك الصباط هذوك اللي فيهم الضوء، لا فيش لا تعرفوهم، مازال لحد الان يبيعهم. كنت نلبسها هكا ونروح بها للضياف كدا، نبدا نطلع فيها رجلي باش تبان. يعني اشياء ما كاش، ما فهمتش انايا واش من العصر هذا لا انا فيه دوكا. يعني يبيعوا السلاح للدراري، كان يبيعوا كابوسه تاع العقاش هذوك، يصراو حتى حوادث خاوتي، يصراو حوادث خاوتي، اصابات في العيد عجب. كان يبيعوا تاني في المحارق، يبيعوا كدا، يعني والله غير عيب. يعني كيفاش راهم يمدوا الولاد هنا يعلموا في اشياء ماشي مليحة. راهم دراري صغار على كل الاحوال، نعلموهم على التسامح، نعلموهم على ماشي يروح شري سيف. وشحال يعني كنت تجي تشوف شحال هاد الاسلحة هادوما اللي يبيعوهم الدراري صغار هادو الكابوسات تاع العقاش والاخر وسيف كبير وكلاش وما باليش وشنو، يعني تصيبهم 100,000 للفوق، 200,000، يقدروا يوصلوا حتى 300,000. علاه يشري له 300,000 ويمدها له يقول له شي كلاش، ومن بعد الله مير، ومن بعد كي يكبر يلحق 16 سنة 17 سنة يقول لك كيفاش خرج وليدي يضرب في المواس وكذا. انت كنت تشري له، انت كنت كي كان صغير في العيد كنت تشري له كلاش وما بايش وشنو، دوك تسناه يخرج لك، واش يخرج لك امام؟ يعني على كل الاحوال ربي يهدينا. على كل الاحوال ان شاء الله نكملوا صوم هذا رمضان بالصحة والهنا. و voilà خاوتي، حبيت برك نهضر على هاد الظاهرة. راني نشوف بزاف الحوانت راهم يبيعوا في هاد les jouets الدراري صغار ياذيوهم. والله ما نقدر نبيع الكلاش ولا السيف للطفل الصغير، والله ما نقدر، لو كان يعطيني ملاير كاع، ماشي هكا ماشي هكا. على كل حال ربي يهدينا اجمعين، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد اخوتي. السلام عليكم.